بين ذل الهوان وبين عز الجهاد، عصبة تلهب الإحساس والثوره، عصبة تشتكي ويذوب منها الفؤاد، تجمع هاد جرح وللعرب تنثره، تفتخر في صمود وعايشة في سهاد، ما تهاب المدافع لو تزيد غبره، بل قساوة لها قلب يفل الحداد، والحجارة شعار للعدو تنشره، تبي تكسب نعم لو طال فيها المداد، ودها تخطف الناموس وتحجره، وافية كنها لزمة رجال شداد، ما تهاب اللوازم لو تدي مقهرة، واضحة كنها السنة لدرب الرشاد، من جهلها يتيها الدرب والدهورة، وقفوا لليهود بعزمة واجتهاد، قوة من عظيم الشان مستظهرة، وكان خير المنايا صوتت للجهاد، نعلبوا رجل يرخي ساعد يشمره، وكان خير المنايا صوتت للجهاد، نعلبوا رجل يرخي ساعد يشمره، وكان رمي الحجارة لليهود حصاد، جعل منه تراجع يمسخ الحجرة، وكان جال اليهودي من يهودي مداد، فزعتك يا إله الكون والمقدرة، دامك الرب فيك الصبر والاعتماد، ما تهاب الجنود وفزعتك مظهرة، المآسي كثيرة من سواد بسواد، سلسلة دمعة الرجال من محجرة، ليه وضعي ليا من الجرائم تعاد، أشجب اللي حصل وعيده واستنكره، لازم الشج من روس المدافع يقاد، لين تاصل الراس الخصم وتفجره، يا حياة هنية والكرامة تزاد يا شهادة، اليوم العرض مستذخرة وكان ما به رجع، النار ترث رماد من لقى بالإهانة، يا عرب مفخرة يبتلي ربنا الغفار بعض العباد ويجعل منه صبر ويحصل المغفرة. سلامتكم.